سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم كما كتشوفوا هنا عندي المقادير ديال الشكلاط غادي نصايبو في الدار. اختي عندي هنا كاس ديال الحليب، عندي كاس ديال السنيده ما عامرش، المهم نتوما على حسب الحلاوة اللي كتبغيو. عندي الزيت، عندي الكاكاو، كاس ديال الكاكاو الحلو ما تاخذوش المر، عندي البسكوي، عندي هنايا 5 دراهم ديال الكاوكاو اللي غادي نحمرو وغادي نطحنو. البنات الا بغيتو دوبلو المقادير دوبلوهم، الا بغيتو تجيكم كمية كثيرة. واحد الشكلاط اللي كيجي بنين، كيجي واعر، ما نقول لكمش. المهم حتى تصايبوه وردوا عليه في commentaire. هنا صافي كندير كاوكاو كنحمرو. هنا شتي داك البسكوي غادي نطحنو تردو بودره البنات. ما تخليوش داك الحبيبات، المهم طحنوه مزيان تيولي بودر كما كتشوفوا. صافي هنايا غادي ندوز عند كاوكاو. ندوز الكاوكاو اللي حمرته ونقيته وغادي نطحنو حتى هو تيولي، اش غادي نقول لكم، طحنوه مزيان تيولي زيت بحال هكا، تيولي مزيت، حيت الا طحنتيه بحال هكايا كيطلق واحد البنه، هذاك الزيت ديالو كيطلق واحد البنه. هنا عندي الكاكاو والبسكوي غادي نخلطوهم مزيان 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 قبل ما نديرهم في ال mixeur. صافي غادي نديرهم في ال mixeur وغادي نزيد عليهم الحليب ونزيد عليهم السنيده. صافي غنطحنهم مزيان كما كتشوفوا. غادي نزيد عليهم داك الكاوكاو اللي طحنت اللي طلق الزيت، وغادي نزيد واحد المعلقة ديال الزيت. البنات هذاك الكاس اللي شفتو راه ما درتوش كامل، راه حطيته باش نوريكم بانني غادي ندير الزيت وصافي. انا راه درت المعلقة ديال الزيت، صافي معلقه ديال الزيت اللي درت. وعاودت طحنته مزيان باش كيجي الشكلاط خاثر وبنين، والحلاوه على حسب نتوما كتبغيو حلو كتبغيو moyen. المهم انا درت داك الكمية اللي درت، درتو انا، واللي بغات دير نفس المقادير اللي درت انا راه كيعطي طاسه. المهم انا غادي نوريكم الطاسه، كيعطيكم الطاسه زعما المهم اللي غادي تاكلوا راه كافيه. ها نتوما هنا هذه كانت خوات ليا وغادي نعمرها وكيجي بنينه. البنات جربوها لوليداتكم وجربوها حتى ليكم، علاش لا، حتى نتوما كلوها. اش غادي نقول لكم، جاك بحال دانيت، هو شكلاط وجا بحال دانيت ديال الشكلاط، جا بحال بامكانكم تاكلوه بالمعلقه مع الخبز مع الحرشه مع الملوي. المهم اللي كان مسمن اولا ملوي كل واحد شنو كيقول له. ها نتوما الشكلاط اللي كيجي خطير وبنين البنات. انا راه عرفتو، راه ولدي كان كياكلوها بالمعلقه بحال دانون، بحال دانون بنينه البنات. ما نقول لكمش. ولا عجبكم الفيديو بارطاجيوه، واللي ما تابوناش تابونا.